فغادي ننظموا كاس العالم وحتى كاس افريقيا، حتى le temps باش تصوبوا هذه الملاعب راه يعني دابا الحاج معجزه هذه. دابا الحاج، هذوك الكراغله، هذوك صحاب الغبار والعجاج، دابا فاش كانوا كيهضروا فاش دارت القرعه، ها انتم شوفوا، ها هو الاشغال واقفه، ها 5% ديال الاشغال ديال الملعب. كيعطيو كاع النسبة المئويه. 5%. شوفوا فين غيلعب المنتخب ديالنا، غيلعب في حفره. كاينه الحفر، كاينه الغبار. دابا من بعد عام ما كاملش، 10 شهور، كدور كتلقى هذاك اللي كان حفره ولاو جوج ديال les étages، terrain وال gazon كلشي، ودابا كيدور التسقيف ديالو كامل. الدور تشوف البريد un bijou الحاج، كيمصايب كيتقاد وكيدار. كدور كتشوف الخلعه، مولاي عبد الله، الخلعه داكشي ماشي الارينا، ماشي الاليانز، شي اليانز اخرى ديال الرباط، الخلعة داكشي الضواء وداكشي. و انفانتينو لحياته كله كيدور في التيرانات، دخل الدوخه ما عرفتش، قال لهم واو واو واو، هذا الشيء؟ الخلعه، حيت يلاه كان تما تفرج في Coupe d'Afrique ديال الدريات، ضارب شا جا ضرب دويره، دخل بانت لي، قال اوه كيفاش هادو، اش واقع؟ طنجه الخيال العلمي. هذاك الشيء قياسي الصراحه. شحال الوقت؟ الوقت اش قلت لك؟ قياسي. مولاي عبد الله الحاج، 14 شهر. حنا كمغاربه حنا ما تيقناش. حنا ما تيقناش، حنا كمغاربه كتقول غادي تعطلوا، ولكن بالطريقة وبسميتو. واللي واعر الحاج شنو هو؟ دابا التيرانات كلهم شركات مغربيه، عمال مغاربه، مغربي 100%. وهذه ماشي الذكاء اصطناعي، قال لك هذا الذكاء الاصطناعي ما يكملش. الذكاء هذا الذكاء المغربي اخويا، علي الدين المغاربة والرجوله المغربيه. واحد راه قال لهم احنا غادا، انا كنقول لكم وعقلوا على هذا الشيء، كي سميتو كيعتقد بانه قال شي حاجة. هذا الشيء ما يتصلش في 10 سنين. 10 سنين. ولا ما تسد في 10 سنين ما بقاش نحلل. هو اللي كان قال لهم الا ربحاتنا موريتانيا نسدوا. غادي في هذا، سد غادي في هذا ال rythme. هو قال لك الا ربحاتنا موريتانيا شويه، قال لك الا ربحاتنا السودان شويه، المغرب صايب التيرانات شويه. هذاك الشيء كثر علينا. كثر. شوف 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 الحاج، شوف شوف الخيال العلمي. Oui. وهذا وحده ولده terrain الصغيور اللي حداه، هذاك اللي خسروا به العاد الاولمبيا. هذاك دايرهم من الالعاب القوى. الله العظيم. ودابا هما هذاك ال terrain اللي فرحانين به ديال هذاك مانديلا صايبوه في 15 عام. 15 عام الحاج. حنا 14 15 شهر. راه دابا داكشي علاش هما ما تيقوش. شي دابا ملي غتلعب l'équipe nationale وغادي تنقل المقابلة، والله العظيم دابا خصك تعرف دابا كيفاش غادي، يعني كيفاش غادي يكون، اش غادي يكون التعليق ديالهم. انا سميتو كان المهم واش انت بنادم عايش يعني في واحد une planète اخرى ولا ما عرفتش. واش الفريق سميتو المغرب l'infrastructure دابا هذيك la FIFA واش تعطيك باش تنظم كاس العالم، تعطيك باش تنظم كاس العالم، تعطيك البلد اللي ما غاديش يقدر ولا شنو؟ كان واضح وباين بان المغرب قادر يدير كاس العالم والمغرب قادر، ولكن المغرب باش كان يعني باش كنقول القيمة ديال، surtout كنتكلم انا من الناحية الرياضية وال infrastructure، هو عطى قيمة l'Afrique. Oui، معلوم معلوم. شوف دابا le premier match مع النيجر، اللي بغى يدير اي تعليق يدير، ولكن كتشوف القيمة اللي عاطي المغرب l'Afrique. يعني شوف دابا فاش انفانتينو يجي ويشوف يدخل ال terrain ويتبهر ويشوف هاد ال terrain بحال هكا، التيرانات كيداروها في الدول المتقدمة الحاج، الاليانز ارينا الناس كيهضروا عليه وكذا، هذا اخر ما انتج في هاد التيرانات اللي كانت هاد الارينا، هذا اخر ما انتج ديالو. الخيال العلمي الحاج، terrain ديال 70,000 ديال الجمهور بهذا الاسلوب وبهذه الطريقة باش تصيب، والوقت القياسي اللي تصيب فيه 14 15 شهر. ريبتي terrain، طلعتي terrain ماشي terrain عادي، terrain ديال الدمق وداك الشيء ديال دير صور وداك الشيء، terrain ماشي واحد. دابا في هاد 14 شهر صيبنا الحاج هذا وهذاك اللي حداه. شحال هادي ولعبنا فيه Coupe d'Afrique ودرنا فيه Diamond League ودرنا فيه قيامه، عرفتي شحال ولا قديم هذاك، ولا قديم اولمبي ولا قديم، والله الا ولا قديم، ولا قديم الحال. لعبنا فيه الدوري الماسي ولعبنا فيه Coupe d'Afrique ولعب ولا قديم ياك. ودابا مولاي الحسن والبريد جوج ديال les étages، داك الشيء مغطي كامل وداك الشيء هكا كيدير، وانت كتقول وهذا الشيء كله حنا مالنا نظمنا Coupe d'Afrique ديال الدريات ونظمنا Coupe d'Afrique ما كيشوفوش ماشي ديال الدراري، ونظمنا Coupe d'Afrique ديال ال mini-foot، ونظمنا Coupe ودرنا date FIFA فيها واحد 20 منتخب جا عندنا، هادشي كله، ودرنا ال Champions League ودرنا هادشي كله بلا هادشي كامل. وعاد زيد طنجه وزيد الرباط زيد فاس زيد مراكش زيد كلشي كنزدوه. وشو شنو نظمنا؟ واحد الناس صاحبي راه واخا ما عرفتش، ولكن شوف انها المخدرات انها المخدرات ما يمكنش. لا كيضربوا الفرفوره يا الحاج، الفرفور. شوف شو انفانتينو، شو انفانتينو الخلعة.